أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نعلمكم طريقة تشغيل غسالة الأوتوماتيك. هسه احنا عندنا هاي الغسالة مثل ما تشوفون، غسالة أوتوماتيك سامسونج. هسه نعلمكم شلون تشتغل. طبعا أول شي تخلي البلك بالكهرباء، تخلي جهاز حماية مثل ما تشوفون وشغله. هسه هاي الغسالة نبدي نشغلها من الباور. اول شي نقول باور، اشتغلت. هسه نيجي اول شي، اذا تلاحظون مستوى الماء ووتر ليفل، مستوى قد تريد مستوى الماء بالحوض 3 درجات، تخلي 4 درجات، 5، 4، 3، كل ما تدوس نقص انت حسب اللي تريده. احنا حنخليه 3 درجات لان عندنا شرشف، بس شرشف بدنا نغسله، بطانية صغيرة، شرشف صغير. نجي تريده حار بارد، هسه هذا هواء وبارد، تريده بارد حار، احنا نخليه بارد. دنيا صيف، هوت كول. هسه بس بارد، ظل تدوس على ما انت تحدد. هسه انتهينا من مستوى الماء، وانتهينا ايضا من اختيار درجة الحرارة، خليناه على البارد، هوت ساخن، كولد بارد. هسه الوش الغسيل قد تريده، كم مرة قد الساعة، 21 دقيقة الغسيل، 26، 22، 24، بكيف قد تريده. هاي انت تتحكم بيها الدقائق، خليه 20. هواية 20 لا والله، خلينا ننزله. نظل ندوس، خليه 14 يعني ربع ساعة. الشطف ايش قد؟ مرتين، 3 مرات، 4 مرات، 5، لا مرة واحدة لأن نظيف تشرشف زين. دوران ايش قد؟ يعني تنشيف 4 مرات، 3 مرات، مرتين، هم نخليه مرة واحدة. ورا ما كملنا هاي إجراءات، الوقت الكلي صار 43 دقيقة، يعني 3-4 ساعة. نقول بسم الله وندوس ستارت، تشغيل، ستارت، بسم الله. هسه بدأت الغسالة تذمي زين. هسه راح نفتح هذا المجار مال التايد، ونخليه تايد. هذا التايد مثل ما تشوفوا اخواني، هذا التايد لحديره هنا. شوفوا خليت التايد هنا، تريد تخليه هنا معطر زاهي، اي شيء تخليه مو مشكلة. هنا في شيء سائل، هنا التايد ترجع مكانه، وانتهت الشغلة. هسه هي الغسالة من كيفها، ليش سموها اوتوماتيك؟ من كيفها تغسل، تكمل غسل تحول للشطف، تكمل الشطف تحول للدوران. دوران يعني تنشيف، لان هاي تقوم تدور حيل. فهاي هسه شوفوا القلوب يشتعل ينطفي، وش يعني غسيل، وراها تحول للشطف، وراها الدوران، وراها تطفى، يطلع لك صوت موسيقى وبعدين تطفى، تقول لك تعال شيل الهدوم. يعني كملنا غسل وشطف وتنشيف. فهاي هي تشغيل غسالة الأوتوماتيك سامسونج أو أي نوعية أخرى من الغسالات، كلها نفس المبدأ. فلا تنسى لايك واشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.